يا جماعة، على حسب ما راني نشوف القهوة اليوم راهي معمره، الله يبارك. ها باينة راح يديرنا الماتش لهنا. ما كان لا ماتش لا والو، كاين documentaire يهضر على تطور الثقافة في بلاد الموزمبيق الشقيقه. Oui، هذوك غير كيما بعنا لهم السلاح ومسحنا لهم الديون. Oui، كاين داروا معاهم contrat شابه، قال لك والو، مسح الديون، مسح الديون. نعطيك الصح. OK زعيم خويا، انا جيت لهنا باش نتفرج الماتش. كيف انت تعرف البالون وكذا، هذا العام ما كانش l'Algérie في المونديال، واش من l'équipe راك ت supporter هاي؟ الالمان. ها هو ها هو هو، انا ما نقدرش ن supporter l'Allemagne، حاربتها في la deuxième guerre mondiale، واش بيك؟ ياك انت حاربت الالمان، كنت مع فرنسا ياك؟ ايه، بصح داونا français، واش تحب عاود؟ انا كنت في بلاصتك، لا الالمان لا فرنسا لا والو يا خويا، اوقف مع مصاروه تاعنا وعندهم équipe شابه وينجموا يديروا حاجه. لا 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 لا، هذوك درحونا في السلاح يا اخي. ثاني. انا نقول لكم الصح صح، supporter تونس، اذا qualifiات لل deuxième tour يديروا لنا promotion تاع البحر. يا البحر، 1200 كيلومتر ما لقيتش وين تعوم تروح لتونس. انا لو كانت تولي ليا نتايا مرمي لا نحوسو. السلام عليكم خويا. كيف خواني مزروع؟ خاصني واحد الكتاب ما لقيتوش. كيفاش كتاب؟ شريك، عندي 5 سنين صنع jamais واحد demandé لي كتاب، لازم ندير معك سيلفي تاع الكتاب هذا. وصفه تقليدية بينو كاروبيه. هكذا تعطيها بهذا عمك شريكي، من وجهك فخت لك تتمرق من مرتك، normal شريكي طيب لها وكذا. شوف، عندي كتاب راسك يحبس العزيز، واسمه الطبخ الرجالي، ومكتوب من تحت بالاحمر هكذا: كيف تطيب لزوجتك بدون ان تزعف عليك. شوف، مع اخوك عمر خير واختار شي يكون عندك كتاب les hommes وسرك فيه بيرا، ما تخافش العزيز هكذا. هيا تهلا اخو. الو، واش moi؟ اسمع، شكون جات لي دوكا؟ مختار يحوس على كتاب تعطيه. الله يخطب يا اخي، تخطب عليه مرته، يخاف يموت منها. وش بيك؟ باه سمعتها كتخطب عليه وكذا، هذيك هي. واش يما، شنو الدات تاع اليوم؟ يا حمال ديك، ما تقوليش ما كاش الفطور، واحد نهار complet وصايم، ما باش راح يفطر ولا لا؟ لا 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 يما، لا يجوز هذا، لا لا. هما الناس يتراهنوا على خاتم تاع ذهب machine à laver، وانت ما تراهنا معاه على فطور نهار كاع وانت دامره تاع الكوزينه. خلوه هكذاك باه يحس بيا ويحسن عاوني، كيما قالت لك الغنايه: هنا هنا ومال حبيبي ما جاش، هنا هنا والصيبر دوايا. وين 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 الفطور ما جاش، وين وين والصيبر غدوه جدا، وين وين ومال حبيبي ما جاش. الصيبر دوايا، هوجه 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 هوجه. ياه. وهذه الشهيه؟ هاكي تشوفي فيه خبز مفور في ال four ومن فوق زيتونه تاع déco. تنقريب زيتون. نعم. تسأل عليها يوم القيامة، تسأل عليها شيخ. لا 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 لا، ماشي هكذا شيخ. شفتي؟ معليش، هيا وين راهي الشوربة؟ الشربه؟ Oui، دايما شربه شربه شربه، علاه؟ بويا، نهار complet وهاد الضبع تاعك راقد، لو كان au moins نوضته يقلع لك العلف من الزيتون، ها انا كنت راقده. صح، جيب لنا la suite. ها يا شيخ، ها يا اش نحن ناكلوا عند الجيران، سبحان الله يا. انيس، حنبوك تاع خويا، انا نبغيك نروحو نفطروا عند بيبو. يا بعد. هذه الشواله تاني. بطاطا محشيه بالكاشير وفوقها تشوفي هذيك النوارات، الله يبارك، تقولها حديقة ساحره. هاد الحياس كنت عليها كاع نهار في الكوزينه. انا moi كي قعدت كاع نهار في الكوزينة خرجت بحاجه، خرجت ب résultat وتاع ابداع، ماشي كيما شي ناس نهار طولو هما ينقلوا على تاع التلفزيون وكو غير جا التنقال تاعهم صحيح mauvaise graine. صح ابويا، انا ما ناكلش هادو، نجيب لي ال dessert نجيب لي. وخليه لك هنا، والله ما تذوقيه، مخليه لصحابي. تمر محشي بالدلاع ناكلوه مور التراويح نكونوا في ال domaine. Mauvaise graine. أو. شوف يا سيدي، تزعبل عليا انا، روحي لهذاك بوبي يجيب لك. عندك. ولات تاتها كلاتها، واش معناه؟ معناه نعرف نطيب. اسمع، درنا البارح cours vraiment important، قاعدة تحت في l'examen والله العظيم. خليني خو، البارح تولي la police للدار. هكذا. ها هو جاونا. قلت لك اختك مسرقه عليك من فوق فاطمه. اسكت، السرقة، انا السرقة عليك. رانا congé خو اليوم، هاد الايامات رانا نريحو شويه. La police affaire تاع قتيله داروا كاع l'enquête، ما صابوا والو، aucune trace. شكون يخمو؟ عبد الحق. باينة باينه، شكون؟ صاحبي كولومبو، صاحبي كولومبو، صاحبي. ما تباتليش، ما تباتليش. affaire تاع كريم خو، شغل السيد دخلوا للدار، كي دخل نحى الصباط، تقاشير تاع النيلو، ما خلا aucune trace، لبس les gants، شرب ماء يا خو فيه gobelet، ومن بعد كلا هذاك ال gobelet باش ما يلقاوش les empreintes. سبحان الله. le crime parfait، ما صاب والو. وأنت la جبتها؟ بوليس خو، صبتها خو. هكذا؟ ça va حبيبي، كيفاش؟ parce que السيد كيفاش قتلوه؟ خمو بمخده خو. هكذا؟ انا عمي، parce que السيد اللي مات كان محط مخده خو. ماذا نستنتج يا نستنتج؟ خو؟ نستنتج que السيد هذاك كان célibataire وناقص حنان خو. هكذا؟ donc فيها affaire تاع حب خو. كيفاش عرفت القضية دي؟ كيفاش؟ شنو هي؟ كيفاش عرفت خو؟ ما نشوفش لتحت، انا نشوف الفوق يا خو. C'est pour ça انت صاحبي، فهمتني يا خو؟ شوف الفوق، واش نصيب الفوق؟ واش تصيب؟ فيها شمه يا خو لاصقه هكذا في السقف خو. l'ADN. اه oui، l'ADN. l'ADN، l'ADN، عرفتها عرفتها ولا غير عرفتها؟ وصبتو خو. قول لي، كاينه حاجه، شكون اللي قتلو تحت؟ شفت؟ عرفت؟ نعيمة جارتو، parce que برومالا قال لها نتزوج بيك، ومن بعد زادت شوية رمالها الماء، راح خطب واحد اخرى، فهمتني؟ واش؟ نعيم ما درش ما؟ Bien sûr خو، قلتلكش فهمت؟ نعيمه نسا كاع يديروا الشمه خو، عادات التقاليد تاع القبيلة تاعهم، نسا يديروا الشمه. واه شفت خو، الله يسلمك. Bravo bravo، vraiment عبالك تخشينا خشينا، عبالك انت ماشي تاع الجزائر كاع، انت تاع FBI، تاع امريكا، مجاني مليح. الله يسلمك.